وصل صوتك. اليوم نحكيو على تعبئة موارد جبائية جديدة إضافية، يجي هذا في قانون المالية الجديد. يهم الرخام والجرانيت في شكل درشنو وكذا من 10% إلى 35%، أحجار النصب والبناء من 35 إلى 50%، المستحضرات الكحولية من 24 دينار للهكتولتر باش تولي 48 دينار على الهكتولتر، دونك إلى حدود 40%، المشروبات الكحولية من 50% حاليا إلى 100%، والسيارات السياحية والسيارات متعددة الأغراض التي تخضع إلى نسب تتراوح بين 50% و 267% تاكس. اليوم باش تولي هذا حسب نظام العام وبين 10% و 88% عند الاخدين وكلاء بيع سيارات، وذلك دونك يقول لك بالترفيع في النسب المطبقة الكل ب 25% إضافية، معناها اللي كانت 10% باش تولي 35%، اللي كانت 88% باش تولي 100 واش مانيش حاضر في الحساب توا، و باستثناء السيارات ذات قوة 4 خيول جبائية عند اقتنائها لدى وكلاء البيع باعتبارها موجهة للفئات متوسطة الدخل. دونك الشعبية معفاة من الزيادة. سي إبراهيم دباش رئيس غرفة وكلاء بيع سيارات، مرحبا. شكرا للاستضافة. أهلا وسهلا. مبيعات السيارات وزاد لي كونستركتور، معنا مش كان لي ديستريبيوتور. احنا الغرفه تمثل لي كونسيسيونير ولي كونستركتور اوتوموبيل. كما تعرفوا في تونس عندنا بعض الشركات اللي يركبوا الكراهب واللي بيك اب والكيران والكمين. مرحبا بك سي ابراهيم. يعيشك. اهلا وسهلا. دونك هالاجراء الجديد هذا باش يخلي الكهرباء تتزاد سومها ب 25% اضافيه. خلينا نفهم. أنا نحب نرجع للكلام اللي بديت به الحوار. هو اللي نحكيو عليه القدرة الشرائية متاع المستهلك التونسي باش يشري سيارة. وكما قلت أنت وذكرت وصلنا معنا في التسعينات وفي أول لي بروميير زاني معنا لي زاني 2000 التونسي عنده القدرة باش يشري سيارة جديدة، وفما برنامج اللي تعمل معنا وقتها وكان يعاون المواطن باش يشري سيارة اللي هو كما قلت السيارة الشعبية. أنا اليوم ما نحشم كي نحكي مع المواطن اللي يجي ولا المستهلك يجي يقول لي نحب نشري سيارة شعبية خاطر ما عادش عنده شعبية. 20 مليون ما عادش شعبية. فوالا دونك وتو ولات ب 29 مليون 30 مليون، وحسب الأرقام الجديدة هذه اللي مش عام الجاي مش تزاد. ودايور الدليل على هذا اللي وقت رجعنا معنا لو سيستيم دي فواتور بوبولير من عام ناول ما فماش برشا ناس قاعده تتعدى على الطريق اللي كونسيسيونير باش ياخذوا السيارات، على خاطر كما قلت لك معناها وقت تصير كهرباء تتباع ب 30 مليون ما عادش عندها. الوغ كو فما لي كونترانت لازمك تتعدى على وزاره التجاره وفما لجنه وتستنى بون وانت ماشي. دونك ماهوش البرنامج نتاع الكات شوفو هذا وقت حبوا يعاودوه معناها يلو ريميت اون بلاس ما نجحش. هذا اش حبيت نوصل وما نجحش على خاطر مشكله الاسعار. فما حاجه اخرى، احنا توا كي نحكيو على السيارات راهو سي ان موين دو موبيليتي، سي ان موين دو ترونسبور، على خاطر فما حاجه اللي لازمنا نبدلوها في افكار العام اللي هو الفواتور اللي نجيبوها لتونس. سي اون فواتور دو لوكس. راهو لي فواتور دو لوكس ما يمثلوش اكثر من 5% من القدره الشرائيه نتاع لي زامبورتاتور الكل. راهو 90% من السيارات اللي نجيبوهم على طريق الوكلاء هما ce sont des petites voitures, des petites cylindrées, ce sont des véhicules utilitaires, on les considère comme des biens d'équipement, des moyens. D'ailleurs هما اسمهم utilitaires. علاش utilitaires؟ خاطر c'est des véhicules utiles. اما 5% السوم نتاعهم يمثل 15 ولا 20%. لا حتى اكثر. معناها نحكي en volume d'importation. نحكي en volume d'importation. Voilà. شوف احنا زاد باش نرجعوا، وذكر سيد الوزير قبل انا الارقام نتاع السيكتور دو لامبورتاسيون. راهو لامبورتاسيون دو لوتوموبيل مداخل كل لي فيكول ماتيريال رولون كيران ولي بوس ولي كاميون ولي فيكول بارتيكولير فيكول يوتير ما تمثلش اكثر من 6% من
لي زامبورتاسيون كاملين في البلاد وندخل فيهم كل شيء معنا حتى المارشي باراليل داخل فيهم 6%. راهو لو سيكتور دوتوموبيل ايت ان سيكتور اكسيدونتير وجبنا على لي زاندستري ميكانيك الكتريك. راهو احنا ساهمنا وشجعنا لي كونستركتور اوتوموبيل باش يجيو يصنعوا لي كومبوزون اوتوموبيل في تونس وخلانا اليوم ça représente plus de 40% des exportations. C'est pas le cas des concessionnaires جدد. C'est pas le cas des concessionnaires جدد mais نحكيوا un secteur معنا global اللي راهو entre nous معنا وقت احنا تو الوزاره كل عام يلمونا يقولوا لنا راهو سنا لي كونسيسيونير عندكم الحق في 40 ولا 45000 ولا 50000 فيكول كلكم. من بعد نجيو on doit faire la répartition entre nous. On prend en considération اللي فما des constructeurs قاعدين يصنعوا لي كومبوزون وفما ان هيستوريك زاده. دونك لا بلوبار لا ماجوريتي دو فوليوم راهو يرجع لي مارك اللي صادروا ولا اللي قاعدين يصادروا ولو لو سيستيم دو كوبيراسيون il n'est pas encore il n'est plus en vigueur. احنا بنفسنا on fait partie معنا كيما شركات كيما شركه النقل اللي تمثل دي مارك اوروبيان ولا لا سوسيتي ارتيس ولا سوسيتي ستافيم. اي نعم هما سي دي سوسيتي مازالوا يساهموا في هذا. احنا ما قلناش لازمنا نوقفوا هذا لازمنا وكونتير نواصلوا واذا فما دي بوسيبيليتي كيما ذكرنا لازمنا نشجعوا لي زيكسبورتاسيون. احنا مستعدين باش نقوموا به هذا. اما اليوم كي نشوفوا لا بريسيون فيسكال اللي كيما قلت انت وذكرت المشروع القانوني المالي كل عام قاعده تتزاد راهو سني با اون سوليوشن على خاطر كي دي بريسيون فيسكال لابو تو لامبو. دونك بوتيت ا بتي الناس تتواجه دو مانيير اوبليغاتوار للمارشي باراليل. واحنا اللي استغربنا منه في المشروع هذا كما ذكرت انت فما المعلومه الاستهلاكي تزاد بالنسبه للمارشي اوفيسيال بالنسبه للكونسيونير وتزاد بالنسبه للمارشي اللي يسموه المارشي بريفي اللي هو بصفه عامه لو مارشي اف سي ار اللي فما توت ان كوميرس كما تعرفوا اللي يسموه لو مارشي باراليل. المشكله وقت تعمل تقارب لوغمونتاسيون دروا دو كونسوماسيون بالنسبه للمارشي اوفيسيال اكثر معناها l'augmentation elle est plus importante que pour le marché parallèle. معناها شنو الميساج اللي الدولة قاعدة تعدي فيه؟ معناها هذا اللي ما فهمناش. وكما قال السيد الوزير واحنا ننتظروا في هذا فما حملة باش نقصوا المارشي باراليل على خاطر سني با نورمال اللي احنا on nous fait des restrictions في les importations وراو actuellement le dernier trimestre طالبونا باش au lieu d'importer 25% من الكوتا d'importer uniquement 15% donc نقصونا 10% l'importation alors que c'était un programme déjà prévu ou des voitures déjà produites ou فما بعض منهم déjà dans les ports معناها à l'importation. Et en même temps, il n'y a pas des mesures fermes et définitives باش نقصوا المارشي باراليل. اي به المزور هذه ولا الاجراء هذا في قانون الماليه زياده ب 25% هكا. اي نعم. هذا بالنسبه للمعلوم الاستهلاكي. اما فما الدوان اللي زاد مش يمس بعض القطاع نوتامون لي فيكول يوتيليتير ونوتامون لي فيكول خارج معنا يجيو خارج اوروبا معنا لي فيكول امبورتي من اسيا ولا من معنا اوروب. وفما زاد القطاع الغيار اللي زاد الدروا دوان الذي زادوا ب 15% معناها اللي كانوا بزيرو ولاو 20 واللي كانوا 20 ولاو 30. سي ابراهيم دبيش رئيس غرفه وكاله بيع السيارات وايضا شركات صناعه مكونات السيارات في تونس وتركيب السيارات في تونس. باهي ما عرفش اسمها الصحيح. اليوم اي سي دي 30 مليون هو سوم كهرباء اليوم بسعر الدينار الحالي بالاجراء الجديد قداش تولي؟ باش تزيد بمناسبة 8 إلى 10%. Il va y avoir une augmentation de l'ordre de 8 à 10% entre l'augmentation dans les droits de consommation. 33 مليون معناها تقريبا تولي. Entre augmentation de droits de consommation, augmentation de la TVA. فهمني. دونك هذا ديجا معنا خلينا معنا الاوغمونتاسيون اللي جات من زياده معنا الاورو ولا زياده الدولار بمناسبه تاع 20 الى 22% entre 2016 و 2017. دونك وذكرتها الساعه. دونك بخلاف هذا باش تزيد اون بريسيون فيسكال دو لورد دو 8 à 10% معناها في الاسواق. يقول قائل انه هذه باستثناء السيارات الشعبيه اللي هي مش اما اللي قلنا معناها اللي هي معاد الشعبيه واللي انتم مطالبين باش يطلعوا في الناس في عدد الناس ولا في عدد الناس اللي عندهم معناها في المداخيل نتاعهم اقل من 9 ملايين يظهر لي في العام ينجموا يتمتعوا بالسياره الشعبيه 6 ملايين 6 ملايين في العام ينجموا يتمتعوا. انتم مطالبين مش تولي 9 ملايين
حتى ل 9 ملايين مداخيل باش نجم يتمتع بالسياره الشعبيه. اي على خاطر سينو اليوم ما عادش فما حد. دونك تحبوا تحلوا في في الاسيات هذه. معناها اليوم سي ان برودوي دو لوكس هو هذايا. هل سي ديفوني ان برودوي دو لوكس؟ انتم تقولوا لانكم انتم تبيعوا في الكراب تقولوا لا هي حاجه يوميه للمواطن وكذا، اما هو زاد باش يشتري سياره سياحيه يتخلى عليها، ينجم يتخلى عليها السياره. اي ما نخلطلهاش. انا كي يجيني سامحني كي يجيني مواطن يشري سياره اخي يندرى باش يمشي يحوس ولا باش يمشي الخدمه باش يقوم معناها باش يوصل ولاده للمكتب ولا شركه سواء شركه صغيره ولا كبيره معناها وقت يشري كهرباء معناها باش سي دي فواتور دو فونكسيون سي دي فواتور باش يوصل البضائع اللي يبيع فيهم معناها سي دي بويان ديكيبمون سو ني با ان لوكس. لو كان جينا عندنا دي انفراستركتور افيك دي ترونسبور بوبليك معناها دين دو سو نو ممكن زاد البريسيون على المواطن تولي اقل. اما اليوم كيفاش معناها باش تلوج معناها دي وسائل النقل باش تمشي للخدمه ولا تمشي توصل ولادك ما تلقاش معناها فهمت. الدوله تقول لك وسامحني وقت نزيدوا سامحني وقت نزيدوا لا بريسيون فيسكال على السيارات يا اخي شكون قاعد التاكسي اللي انت مش تركب فيه باش تمشي الخدمه نتاعك ما مش السوم نتاعها مش يتزاد. اللوار اللوكاسيون دو فواتور اللي هي لازم على خاطر نو سوم ان بيي زاد فقط سيارات سياحيه وسيارات متعدده الاغراض كاو معناها التاكسيات مش داخلين عندهم رخصه الوالي هذوك. لا هما الاسوام زاده مش تزيد خاطر فما دي دروا دو كونسوماسيون كي كونسيرن تو لي فييكول بارتيكولير معناها فهمت. لو دروا دو كونسوماسيون يسابليك ا تو لي فييكول فهمتني. دونك حتى المناسبه مش كيف مي باغ اكزومبل ناخذ لي لوا ناخذ لي زوتو ايكول معناها ميم لي بروفيسيونيل مش يتمسوا بالجرايات هذم فهمني. واحنا كما قلنا راهو احنا الدور نتاعنا احنا دوبي 6 7 نقعدوا مع الوزارات ونيت اون فورس دو بريبوزيسيون ماذا بينا نحسنوا الوضع ونحسنوا القطاع نتاعنا. اما تبقى اذا مش كل عام مش يزيدونا دي نوفيل تاكس ما مش نوصلوا وين نقول لي تاكس هذم اسكو فما دي ميزور كيما قلت معناها اسكو يا يو دي ميزور دو بريز باش نقصوا المارشي باراليل ما فماش. دونك احنا كل كهرباء نقصوها من لي زامبورتاسيون اوفيسيال راهو تتزاد في المارشي باراليل. وين راوني وقت نقولوا المارشي باراليل راهو فما ان كاي دي شارج اللي خرجته معنا وزاره التجاره ماهوش قاعدين يطبقوا فيه. تو انت كمسؤول على شركه معناها كونسيسيونير عندك دي كونترول فيسكو عندك دي كونترول سي ان اس اس هذا الشركات هذم اللي منصوبه ا 2 مينوت ديسي انا في تاريخ المرسى اسكو قاعدين يراقبوا فيهم قاعدين يراقبوا فيهم. فما اللي ينصب السيارات في لي تروتوار وفي لي رون بوين كيفاش جاوا الكراب هذوكم وكيفاش تباعوا وكيفاش تخلصوا هذوم كيفاش خلصوا هذوم الكراب كيفاش خلصوا الكراب الدوفيز منين جات هذا السوالات نعرفوهم وكيفاش اما ما احناش قاعدين ناخذوا الاجراءات اللازمه. دونك احنا راهو ضحينا كوكلاء ومستعدين باش نضحيو اما اذا الضحايا هذا بتمشيش في الهواء. هذا اش حابين نوصلوا. راهو لي بوزوان نتاع سموخنا في ال10 سنين طويله بين 70,000 و 80,000 سياره في العام. السياره اللي ما تدخلش على طريق المارشي اوفيسيال تدخل من المارشي بارال. وصلنا كل 4 سيارات فما 3 سيارات سامحني في كل 3 سيارات فما سياره تدخل على المارشي بارال. الدوله تعمل حساب تدخل كراو دوفيز مش ندفع فيها هذيك. هذا شو يقولوا اما نعرفوا صحيح مش صحيح من المارشي باراليل فوالا نعرفوا في الحقيقه ما سي با لا فيريتي فهمني. دونك انا ما حبوش ندخلوا في هذا التفاصيل. احنا نستناو معناها دي ميزور معناها كي وابري تو نو سوم ان سيكتور امبلويور نو سوم دي انفستيسور معناها الشركات المستثمرين معناها حتى الجدد نحكيو على الجدد معناها عملوا استثمار. اما كي بعد تعطيهم تقول لهم انت عندك الحق باش تجيب 300 ولا 400 كربه اسكو هذا يقابل بعضه. يقولوا زيرو مش تايحوا في الكوتا في 2018 ان تو لي كا 2017 ديجا طاح الكوتا ب 10% مينيموم اذا ما نقولش اكثر. هذا سيتي اون ديسيزيون كي نوز ايتي انونسي الجمعتين التالي. وعام 2018 ما نعرفوش شنو اللي ننتظروا منه. واحنا دايور نتشاكو من حاجه اللي هي لو مانك دو فيزيبيليتي. راهو احنا قلنا للوزاره راهو ما احناش نصنعوا في سيارات تحب لنا 3 4 5 شهور انتر لو مومون نعديو لا كوموند وتجي الكهرباء. في الظرف هذا يتبدل القانون ولا يتبدل الفوليوم دامبورتاسيون كيفاش نتصرفوا حتى من الكريديبيليتي نتاعنا مع لي كونستركتور ما عادش قابلين وما عادش فاهمين الوضع فهمني. ولو فاهمين اللي الوضع نتاع تونس صعيب اما ابري تو لي ساركيفيس عملناهم
معنا ما جيناش فرضنا على الوزاره معنا سيارات ولا حاجه معنا. وتو انا اللي نشوف فيه معنا قاعدين يسكروا علينا بشويه اخر قرار من البنك سنترال اللي معنا بور اوفرير دي اكريديتيف تو يفو افوار دي فون بروب معناها دونك هذا الكل القوانين كل يوم يخرج لنا قانون جديد ندرا اش باش يصير فينا عام الجاي. شكرا لك ابراهيم دبش رئيس غرفة وكلاء بيع السيارات. شكرا جزيلا كنت ضيفنا في ميدي شو. موقفكم من ما جاء في قانون المالية.